الله يا اميره تسلمي دكتور. لا بقى ده كده، ده انا عايز اسمع الاثنين مع بعض اكيد. في دويتو مش هنقول دويتو انا عايز ميكس بقى أكيد. انا عايز دويتو بقى يجمع بين اميره شاذلي واسماء عبد المطلب. طيب نسمع الاول طيب حاجه فرد الاول ترشحين ايه يا اسماء؟ ممكن نقول امل حياتي. الله امل حياتي كنش انتوا جايين على اللي بحبه بقى. تمام بتقول لعيب